أول بداية دخول فرنسا لموريتانيا كقوة استعمارية مع بداية القرن العشرين، وقد واجهوا مقاومة شديدة من القبائل الموريتانية كافة، حيث خاضت معهم كثير من المعارك، منها رأس الفيل التي قتل فيها أمير تقانت مجاهد بكار والسويد أحمد، ومنها معركة تجلجة التي كان فيها سيدي والمولاي الزين اللي قتل فيها قائد الحملة الفرنسية غزافي كابولاني، ومنها معركة أم التونسي والنملان. كانت هي نهاية الكفاح المسلح ضد المستعمر بعد استشهاد أمير سيد أحمد والأحمد هيدا أمير الأدرار في معركة وجان الخروب، وتحولت موريتانيا إلى أقليم ما وراء البحار. وفي سنة 1956 يحصل البلد على حكم ذاتي داخلي، وأصبحت نواكشوط هي أول عاصمة للبلاد في السنة الموالية. وفي سنة 57 900 والف كان هو أول إنشاء مدينة كيفا. وفي عام 1958 كان مؤتمر على إعلان الجمهورية الإسلامية الموريتانية وإنشاء الجيش الموريتاني، وحيث مختار والدادة هو رئيسا للوزارة. وفي 28 نوفمبر 1960 كان إعلان الاستقلال عن فرنسا، وأصبح مختار والدادة أول رئيس للجمهورية الإسلامية الموريتانية. من 1960 ل 1978 مختار والدادة حين ذاك هو رئيس الموريتانية. في عام 1991 حيث كانت بداية وضع الدستور الجديد النص على النظام التعديل الحزبية، ودخل أحزاب المعارضة المجلس الوطن عام 2001. وفي عام 2003 في 5 يونيو قامت مجموعة من الضباط المستائين من الفساد في الجيش ومؤسسات الدولة بمحاولة الانقلاب بقيادة الصالح والحننة ومحمد والشيخنا والضباط في كتيبة المدرعات وقيادة الطيران. وبعد أن سيطروا على العاصمة فشلوا في اعتقال الرئيس، مما أدى لفشل الانقلاب. وقد أدى هذا الانقلاب وما تلاه من المحاولتين قامت بها بنفس المجموعة بعد فرارها للخارج خلال السنة إلى تعرض لاستقرار النظام للاستهزاء، مما مهد الانقلاب 2005. وفي عام 2005 بالذات كان 3 أغسطس قامت مجموعة من الضباط بتنفيذ الانقلاب على الرئيس والطايع، ولأن أيضا رتبهم العسكرية أصغر هي من كبار الضباط، اختار العقيد أحمد علي والمحمد فال، العقيد علي والمحمد فال مدير الأمن الوطن ليعود رئيس للبلاد، حيث وواجههم لهم وأمروا بحل البرلمان، وشكلوا مجلس العسكري للعدالة والديمقراطية، وأعلنوا عن البرلمان الانتقالي وإصلاحات الدستور تمهد لتسليم الحكم للنظام الديمقراطي بعد 1.5 سنة. وفي عام 2006 في 21 نوفمبر جرت الانقلاب البلدية والتشريعية، وقد أدت لفوز اللوائح المستقلة المتهمة بالتنسيق من المجلس العسكري بأغلبية في برلمان ومجالس البلدية، إلى أن الأحزاب المعارضة السابقة المشكلة لتحالف القوى التغيير فازت في عاصمة والمدن حفاظا على البرلمان ومجالس البلدية. في عام 2009 كان معدل الانتخاب الرئاسي نتج عن فائز كاسح للرئيس السابق محمد بن عبد العزيز، وهو ما تشكل المعارضة في نزاهته والتطالب بتكوين اللجنة المستقلة للتحقيق في مدى مصداقية ذلك الانتخاب. ومن أهم ما تميزت به فترته، حتى لأن شق عديد من الطرق المعبدة داخل العاصمة وفي الداخل، بإضافة العقد الندوة العلماء، نتج فتح الحوار المباشر مع السلفيين الجاهدين الموجودين داخل السجن، وهو حوار الذي تم التعليق عليه آمال كبيرة. وكان وصول بعد عدة أشهر، ثم واصل الفرنسيون في أدرار بقادة غورو، وتمكنوا من بسط نفوذهم عام عليه السنة 900 ألف، كما تم السيطرة على حوضين سنة 1911. وابتداء من السنة 1920 أعلنت موريتانيا منظمة إدارية تابعة للمستعمر الفرنسي. وكان موجود 3 مراحل للاحتلال فرنسا لموريتانيا، وهم
المرحلة الأولى كان اسمها اكتشاف المعظم، وكانت في عام 58 800 وألف. عام 1901 وأهم ما يميزه: واحد، كان وضع القوائم بموارد الموريتانيا الطبيعية، والثاني كان إكمال المعلومات حول الجغرافيا والأجناس. وكانت المرحلة الثانية فرض الحماية الفرنسية، كانت عام 1905. وكان أهم ما يميز السيطرة على ترارزة التي كانت المنطقة للموريتانيين ضد المراكز التجارية الفرنسية، إقناع بعض الزعماء بطلب الحماية الفرنسية. والمرحلة الثالثة وأخيرة كانت السيطرة الفرنسية مباشرة، وكان عام 1909. عام 1920 كان أهم ما يميز القضاء على الحركة الوطنية وفرض سيطرتها على هضبة أدرار، واحتلال كامل لموريتانيا من قبل فرنسا وتحويلها إلى مستعمر الفرنسية. ولقد اتبع فرنسا سياسة في موريتانيا بعد احتلالها، وهي الربط موريتانيا الاقتصادية وإداريا بالسنغال، وفصلها عن المغرب، والتفريق بين السكان المحاربة اللغة العربية.